What's up, السلام عليكم، مرحبا بكم، معكم سليم هارلم من نيويورك سيتي. مرحبا بكم كامل في ال live كالعادة، جولة خفيفة عبر شوارع نيويورك سيتي. الحالة والشباب، مش البرد، البرد شنو، ماشي السخانة، mais الشمس حارة، بصح it's nice. راهي الحالة عاود تعمرت غاشي، مازال ماهيش كما نقولوا fully open، مازال ما حلوش كلش، mais راهم بالعقل. الناس اللي هذا يدخلوا معنا في ال live مرحبا بكم، ماذا بكم تبارطاجيو ال live، نقصروا شوية نحكيو نتوانسوا beaucoup plus، نتوما تونسوني. انا نمشيو هنايا. سلام سلام صوفي، bonjour، مرحبا بك كريمة، مرحبا بك ميان. How are you doing? I'm doing all right. Doing all right. Thanks for asking. How are you doing? سمير الله يسترك حبيبي، merci beaucoup. وهيبة مرحبا بك، توحشنا les lives ديالك ليلي. ولا غير ال week-end ما نقدرش ندير live، ما نكونش نخدم في la ville و ندير ال possible toujours حاضر. الشريطات اللي يبيعوا les sandwichs في الشتاء ولا هنا يولوا يبيعوا الفاكهة سموذي. هاي الطفلة اللي داخل بحجاب normal ويتبيع، واحد ما يهضر معاه ما يكسر لها راسها. So looks like it's slow، بالك انه يشري من عندها. نشجعوا الاخت على الخدمة. سمير الحجر الصحي كان عندنا احنا في فيفري مارس افريل، كانت ضيقه كبيرة مارس فيفري افريل، كان حتى واحد برا. شغل هذه هي، غلقوا شغل، هما الاولين اللي نضروا، هما الاولين اللي غلقوا، هما الاولين اللي كملوا الازمة. The big rigs are back baby. تشوف هاد الكوام نعرف بلي ديماراو les chantiers الكبار، لان كي عاد الطريق كبيرة وهذاك الكوام autorisés يدخلوا la ville H24، ماشي كيما في البلاد غير في الليل. Malgré يخدم في ال chantier l'alliage مازالو chromé، تقدر تشوف وجهك فيه. يمشي كي الطوموبيل puissant، يحط رجليه يديماري. عندنا شوية يخضر، شوية ورد، شوية حشيش. واشناك خوياك مليح محمد الله، ça va ça va حبيبي. هذاك روس راس توحشنا خويا، ولا ça va ça va الحمد لله، توحشنا حبيبي. Juste برك ال week-end كنت مشغول. But I'm back baby, I'm back on track. عطينا معلومات قينا ربي يجازيك ميان. والله غير راني نعلق دوكا على حوايج واش راني نشوف، ماذا بكم تطرحوا لي الاسئلة باش نعرف على واش نهضر، خاطش كي نشوف ما يلحقونيش اسئلة بالك نغيس، بالك نولي ما نعرفش واش نهضر. نتوما تعاونوني تكون كاين كيما نقولوا تفاعل، interaction. كي يكون ما كانش تفاعل نعلق على كل حاجة و espérons داك التعليق يكون positif. ها صحاب ماكياج عاودوا حلو. We're back in business. هذا Macy's، Macy's هاوليك، هذه كاع الباطيمه تاعو، هذا تاع الدراهم، السوار، العط، الكمون، البوبوك. Oh yeah. حتى Sephora عاود حل. نحاول plywood. Local notice، دخلوا بالدالة، هذه هي local notice. الله يحفظك من اضرار، ناس اضرار مرحبا بك حبيبي، j'espère que راك لاباس. سلام سيهام، مرحبا بك. 34 Street مع برودواي. Yes، رانا هنا في 34 مع برودواي. راهي floue شوية، استنى تشوف. ودوكا توحشناك حبيبي رشيد، توحشك الخير حبيبي، j'espère que راك لاباس. والوضع مع رحلات دولية وقتها يبداو. سام مازال هذيك مازال شوية مطولة. هادو تاني اللي يبيعوا الفاكهة ما يسحق لا ورقة لا والو، يحط طابله برك يبيعوا الخيار، يبيعوا المانجو، يبيعوا الدلاع. ورد بالك من داك تمرض. لازم تشري début de journée، العشية تلقاها خلاص لهم la glace، parce que يحطوهم في ال ice في la glace. خدمت 6 ans هنا، ايه ça fait plaisir. وين عند Macy's ولا وين exact؟ سلام، توحشنا ال live نيويورك مقران، ça fait plaisir حبيبي، مرحبا بك. The best admin on the fucking planet. Thank you so much, Rashid. I'm flattered. Thank you so much. I much appreciate it. هذه غيبة سالم، طولت علينا هاد المرة. ال week-end برك طلعت نخدم في ال chantier تسمى عييت، وما وين نطلع شغل travaux manuels، ما تقدرش ترفد التليفون، زيد بلاصة ما فيهاش ال réseau كاع. هادو les inspecteurs. Les inspecteurs اللي فيريفيو les chantiers. Oh yeah، مازال راح يفتحوا المطارات، مازال ما هضروش عليهم وقتاش يفتحوا. Out of nowhere I'm starving. كنت لاباس بيا دوكا حسيت بواحد الجوع. H&M راه حال، والله ما انا ماركيت يبان حال منا. هما حلو الحوانت تاع اللبسه تفياش حلو. قانونيا عندهم les droits يحلوا، بصح شكون اللي يحل شكون اللي مازال هذيك ما نعرف. هذا يخيط les costumes تاع الرجال، هادو كاع les échantillons تاع الخيوط. هذا يخدم les costumes، même les enfants هذوك les échantillons تاع les couleurs. J'ai 59 ans et je rate pas tes lives. الله يسلمك فوزي، ça fait plaisir لار، ça fait plaisir حبيبي، و ça fait plaisir كي راهم يعجبوك les lives. نسي toujours يكونوا d'humeur positive وحاجه constructive. هذا ثاني يبان يخدم في مع les inspecteurs، parce que لهنا كي تخدم chantier يتبعوك ما يطلقوكش. دقيقة l'équipe أو الغاشي راهم يدخلوا بالدالة. Talk us about system immigration medicine bro. هاني داو واش من côté يعني médical؟ Médical لهنا تخدم تخلص l'assurance ما يصرالكش مشكل كيما الناس اللي يحكيو عليه. هذاك الله غادي نهضرها ونعاودها. كاين ناس يحبوا يعيشوا خارج le système. علاش؟ Parce que يبدا يخمم في la mentalité d'assistance، شغل الدولة تمدلو. هنا ما يمدولكش، لهنا بصح تخدم تكوتيزي تدي حقك normal. شغل بكل بساطة هذه هي. ولا هنا les assurances عندهم شت l'assurance تاع الطوموبيل، même concept l'assurance تاع العباد. عندك assurance رخيصة، عندك اللي تكوفري كلش، عندك tous risques، عندك بزاف les assurances. En plus كاين كي تعود accident travail يدولك دراهم فيها workers' comp، شغل هما يخلصوا لك الدواء تاعك وما يخلصوا لك كلش. انا personnellement نعرف une amie صرا لها accident travail في الخدمة، ما ولاتش تقدر تخدم. الدواء تاعها كلشي يخلصوه هما، les médecins كلشي يخلصوه هما، en plus مازالت توشي salaire تاعها. علاش؟ كانت تكوتيزي normal. Thank you, gentlemen. Hi, how are you? دقيقة عليك برك. وهنايا الحكاية واش كاين، نفريوها espérons نفريوها rapide برك. الهجرة ثاني حبيبي كاين حوايج كيما question permis travail، ما كانش اللي يجيب permis travail يصير قليلة بزاف، وزيد dernièrement président زاد زيرها. من قبل كانوا شوية بصح دوكا زاد زيرها. En même temps toujours يجيبوا les gens qualifiés، كاين H1B و H2B. H2B en général تاع الفلاحة، يروحوا ينحيو la récolte. En général هذوك toujours يخدموا مع تاع l'Amérique latine، شغل ما يجيبوش بنادم جديد، toujours les mêmes personnes يعاودوا لهم، parce que même هما تجيهم ساهله في la paperasse، عندهم كلش على هذاك البنادم، ما يسحقوش يتعبوا يحوسوا على واحد اخر جديد. H1B en général شغل les médecins اللي يقراو l'informatique، اللي يقراو les sciences، هاد الصوالح، شغل حاجة vraiment top. Genre كي يكون واحد عنده خدمة normale les chances تاعو صعاب. اليوم درجه الحرارة 62 درجه، 50 درجة تحت الظل. شنو من جهة راك حبيبي؟ راك تحسب بالفارنايت ولا بالسيلسيوس؟ خلعتني كاين 62. Que dites-vous sur la carte Obamacare؟ كاين بزاف ناس عايشين بها، كاين بزاف يتكوفري لهم بزاف مصاريف. كملوا les manifestations حبيبي، لهنا ما جاوش حاجة كبيرة. Hi. Hi, how are you? I'm here to make a deposit. Yes, give me a second. Yeah, go, go. Oh, sorry, sorry. Sorry, go, go. Yeah. I want to. I have actually checked up and get a piece of paper I wrote it, so you're going to take it from there. Now this one. Yes. No, that's it. I will be it. I'm good. Yes, Thank you so much. Have a good one. I say thanks. It's not working? Maybe support is spelling out. Yeah. A little bit better than I was everything. checking to see the map. Yeah. All right, have a good one. Thank you. Oh yeah, that was quick, baby. Set that camera. Come on. مساء النور بيعاونك، الله يسلمك حبيبي، بارك الله فيك. كملوا manifestations سليمان، jamais ما كانوا les manifestations هنا، قعدوا يومين برك. يوم قعدوا يومين les manifestations هنا، ما طولوش. مساء النور. Yes. تعجبني live تاعك بزاف، ça fait plaisir. Accident travail is different, they fill out claim called workers comp. Exactly, yeah, that's workers comp, yeah. وديروا live شباب في نيويورك. Yeah سامي, no problem, yeah, if you're around we can do that. سلام، غير نشوف Chase Bank نتفكر future. Ever never chase a bitch. Yeah, but you gotta do what you gotta do, man. Pas de souci, انا ما عنديش مشكل. نديرو coordination مع مدام سامية، شرفنا بالحضور. دقيقة برك اللي كاين نفري هاد الشغل ثاني. For agent doctor. حبيبي ولا غير question docteur، ما على باليش. انا شايف حاجة، كي تكون هنا في ال terrain راح تعاونك اكثر من كي تكون من البلاد. تسمى كي تعود عندك تأشيرة touriste وتروح لهنا سبيطار ولا تروح l'école تاع médecine راح تعاونك اكثر، راح تجيك ساهلة خير معايا. ما يفتش واحد يشبه لك في العلمة، تقول انت العلمة العلمة صافي دايما ايامات العلمة. Take your right. What the hell, man? Quel est votre préféré par rapport les inférés؟ والله jamais ما كان على بالي هذاك الشيء، mais على بالي حاجة واحدة. Parmi les banques préférées تاع les Américains هي Chase. أنا تعجبني Chase. Entre Bank of America و Chase تعجبني Chase. Chase عندهم service vraiment fiable. Question intérêt انا مانيش شايف ناس بزاف يحوسوا على les intérêts، beaucoup plus كاين يدخلوا يديروا investissement direct. Alright. Okay, now we good to go. ما دير انا نبارطاجي في صفحتها انا تاني. باب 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 راحت لي الهضره كاع، ماشي مشكل، pas de problème. دقيقه برك عاود السؤال. Distributeur هادو من ذاك يعيط ما يحبوش يشدو لي بيه، يقولوا كي جيت راح تعاود جهه اخرى. معليش واش الحالة؟ والله ça va ça va l'équipe. La banque y a plus d'avantages، هما كاع عندهم les services تاعهم top. بصح انا personnellement تعجبني Chase، وبزاف ناس يحبوا Chase. شغل professionnel بزاف و rapide في ال service تاعهم، وال banquier تاعهم تحسو يخدم شغل، تحسو يخدم كونكورا ويتريتي غير في ال dossier تاعك، شغل يبقى toujours يتريتي rapide، يعيط لك par téléphone، يمد لك وقت. Oh yeah هذا انا والله ما كنت نسمعني ندير les écouteurs. ويا les banques كل وحده وكيفاه. En général الناس les Algériens اللي يجيو جدد بلا loterie ما يبيش علاش كاع يروحوا ل Bank of America، ذلك يعطي لهم الاسم فيه كلمه الماريكان، هو جا الماريكان ارانا. اللي يجيو بفيزا la plupart كاع ما يروحوش Bank of America، يروحوا TD Bank، parce que TD Bank سهله بزاف كي تحل compte bancaire عندهم كي يكون ما عندكش الورق. Chase يدومونديو 1600 باش تحل compte عندك، لازم تحط 1600. Bank of America كيف كيف واقيلا 1300 ولا 1600. TD Bank تقدر تحط 100 دولار برك. Hi bro عبد الرحمن مرحبا بك. سليم اللي يجي visa touristique يقدر يخدم 6 شهور ويخلص assurance normal، يعاود يدخل البلاد من بعد يزيد اولي. لا لا ليلي اللي يجي لهنا فيزا سياحه تبقى سياحه، ما عندوش le droit يخدم قانونيا، ما عندوش le droit يخدم. وكاين اللي يخدموا au noir، وكي تخدم au noir ما تقدرش déclarer، تقدر تخلص normal، تخلص les impôts تاعك taxes في la fin تاع العام، بصح تقدر دير لك مشاكل من جهه واحده اخرى. شغل شكون اللي يخلص les impôts؟ اللي يكون ناوي يريح هنا. كي تكون راك ناوي تريح في هاد البلاد شغل malgré تخلص les impôts، نهار يكون عندك dossier ولا يشوفك بلي كنت تخلص les impôts malgré ما عندكش permis travail، شغل money talks، دراهم اللي يهضروا، ما يوليش يشوفوا الدرجه تاع اوه ما عندوش permis travail بنا كان يخدم مالا ما نمدولوش. لا لا، يولي واش يخمو، ايه malgré ما عندوش permis travail كان يخدم noir mais il a déclaré، donc يشوفوا هما الدراهم شغل ما راهمش sévères بزاف في هذه الحاجه. خاطش هما علاش يحبوا la main d'œuvre؟ يحبوا لي يخدم ويديكلاري، يدخل لهم دراهم les impôts. تما يجي واحد ما عندوش permis travail ويخدم ويديكلاري les impôts، نهار يحب يدير demande تاع les papiers، soit زواج ولا ما عبيش واش يدير، le fait اللي عنده الورق بلي كان يخلص taxes تاعو، كيما نقولوا حيولي عزيز في عينيهم، شغل هذا انسان وخدم وديكلارا. ما راهمش حيبقاو sévères تاع هذا خدم malgré que ما كانش عنده le droit يخدم، ما يهمش انه خلص les impôts. عبد الرحمن، كاع يكزيجيو adresse parce que يلزم لهم كيما نقولوا physical address، adresse اللي تيكزيستي صح، وين يبعثوا لك ال courrier لازم. هاي ليك حمام، هاي ليك tellement غاشي، الحمام هنا يقعد في الارض، ازدحام. لا لا، صح يريحوا لهنا على جال الشمس، يتخباو من الشمس. زيد عباك كاين الناس واش يديروا باش تعود عندك adresse باش تفتح compte facilement، اشري برية timbrée وبعدها نروحك، كي تلحقك على 4 jours ولا 2 jours تلحق للدار، افتحها ودي لهم l'enveloppe فارغه، قول لهم عندي adresse هاو يعني ريسوفي ال courrier، يقبلوها. ولا شوف صاحبك يبعث لك، عيط صاحبك قول له اسمع بعث لي برية فارغة برك فيها nom prénom adresse. هما le fait اللي جازت على la poste وتليفرات وعندها شكون اللي ريسوفات، تما راهي عندك adresse. Bon، انا نحكي لك هادو اللي يعود ساكن موش مديكلاري سكنه، ما مديكلاري والو، شغل نحكي من point de vue تاع واحد اللي ما مديكلاري والو. بصح اللي يعود عنده كريه بطريقة رسميه، طريقه officielle، شغل عنده lease، شغل contrat bail تاع كرا، تدي ال bail تاع الكرا برك لوسمو la poste. بيتزا تدي نقول لك تدي البيتزا، تدي ال bail تاع الكرا هذاك ال lease، تديه la poste، هما يخدموا لك برية بلي راك تريسوفي ال courrier تاعك هذيك البلاصة. هاي سليم، مرحبا بك. موح، واش راك؟ ودالي، واش راك؟ Un médecin qui veut faire l'immigration aux USA, comment faire pour les procédures؟ حبيبي، tout simplement، الا كان نسي نبسطها لك، عندك deux options. الاولى la loterie، اسمها كيما نقولوا يكفيها loterie، هذيك سهر néanmoins مليح تسجل فيها. Deuxièmement، je pense بلي l'option المليحه هي étudiant، تاع تجي لهنا دير des études في médecine. كي دير études في médecine ماكش obligé دير études لي غالية تاع يقول لك تخلص 160 mille dollars العام ولا ما. تقدر دير formation. Bon، نحكي لك الناس كيفاش en général يدير، مانيش انا كيما نقولوا familier بزاف مع هادشي، mais نحكي لك en général. يجي يدير anglais parce que l'anglais هي ال moins chère فيهم كاع. Anglais تلقى راك تخلص ما بين 370 دولار للشهر حتى ل 500 دولار للشهر. يدير يقرا anglais، مع العلم انه لهنا كي دير تقرا anglais ما يموتلكش statut حتى تكمل les études تاعك، تسمى يبقاو يتبعوا certificat scolarité اللي عيطوا لها I-20 ايزا. من بعد من وراها عندك le droit تبدل la filière، ماكش obligé تبقى تقرا anglais. Exemple، تقول لهم جيت نقرا anglais، من بعد après ما تكمل 6 mois تاع anglais تقدر تسويتشي domaine واحد اخر، ما يحوسوش عليه parce que هما avant tout دراهم، money talks. من بعد واش دير؟ تقدر تبدل vers filière médicale، genre فرملي ولا حاجه، شغل dégradé شوية باش ما تجيكش غاليه. Même الا كان ما حبيتش، شغل حسيتها بلي راك طيحت بال niveau تاعك، premièrement نحي هذاك التخمام parce que مع الوقت راك تعاود تولي تطلع على حساب le mérite تاعك. Deuxièmement، تقدر دير spécialité في ال matériel médical، راك شايف، genre sonographe صوالح، راك شايف. كي دير هادوك تما تقدر تبوستولي عند سبيطارات. سبيطارات لهنا عندهم manque كبير. انا علاش قلت لك مليح تكون هنا خير؟ Parce que لهنا كي تروح للسبيطار وتقول لهم راني نقرا في telle école، même ال prof اللي راه يقريك تهضر له تقول له راني عندي telle formation في البلاد، راني واش كنت ندير، هو يوريونتيك عند الناس، هو يدير لك référence، شغل capable حتى يكتب لك برية هذا انسان يقرا عندي، il est fiable، au même temps عنده expérience في هذه وهذه. Donc تروح للسبيطار. Bon، سبيطار احتمال كبير تكون internship. Internship شغل تدخل فيها volontariat، تخدم باطل، بصح راح تبني لك واحد la réputation مع السبيطار. وبعد تما تدخل في حكاية واحدة اخرى اللي يعيطوا لها OPT. وكي شغل راك تخدم en même temps تقرا وتخدم عندهم، تما تولي شغل كي يشوفوك السبيطار باللي يحتاجوك يسبونسوريزيوك. وانا كي نحكي لك هكذا راهي تبان شغل شوية simple، mais هي فيها بزاف الوقت، تدي بزاف الوقت genre باش تقرا وتروح لل domaine هذاك وتزيد دير OPT ومن بعد تولي لك H1B، هادو كاع يديو لك des années des années. هاكشي شغل تدي بزاف الوقت. اليوم كاين ناس راهم يديروا هكذا، يجي يدخل يخدم في حاجه، surtout دوكا كي سبونسوريزيك سبيطار ما تديش الورق في رمشتين، تبقى تخدم تبقى légal راك هنا في هذه البلاد بطريقة شرعيه، خدام تخلص كلش. mais le fait اللي تبقى تعرف في راسك باللي راك مازال en pleine procédure شغل تلعب لك على ال moral تاع come on do something، حركونا، علاش راكم مخليين الحالة suspendu؟ تما تولي toujours تلعب لك على ال moral، تبقى toujours تخمم بواحد la façon شغل تاع راك عييت. بصح تمشي الحال. بيتزا la banque ça marche. même سلام السلام عليكم، واش الحالة؟ حتى يحلوا الفيزات تم في امريكا؟ صالح الفيزات يوليو على حسب l'ambassade. l'ambassade في الجزائر قالت مازال، مادام الجزائر ديكلاري بلي عندها الفيروس ومازال ما لقاوش الحالة ما يقدرش يفتحوا. I know you're hungry. Oh yeah, I am. السلام عليكم، السلام عليكم، appelle-moi urgence, j'ai besoin de نسكن في باري، appelle-moi urgence sur Viber WhatsApp. نبيل بعث لي ال numéro في la page تاعي سليم هارلم، غير نكمل نعيط لك. Confiance مرحبا بك. بالكم بلي نمشي في الطريق الغلطة، لازم نعاود نطلع. راح نشوف est-ce que واحد راه بدا يبيع من هنا، espérons برك يكون بدا. واو هذا واش كنت نحكي شغل en général هكذا شغل la procédure طول، وفي هذيك la procédure كي تكون تخدم malgré ال salaire تاعك ناقص وراك ديكلاري les impôts، كي دومونديو لك mise à jour وتمد لهم بلي عندك الوقت تاع les impôts بلي راك ديكلاري شغل يعجبهم الحال، هذيك راح كما نقولوا point positif ليك. امريكا فتحت الخطوط الجوية، والله ما على بالي حبيبي، no idea. على بالي بلي les vols لهنا domestiques لهنا داخل امريكا ما يمشيو، تحب تشري billet تشمع ايطا واحدة اخرى تروح normal. Comment faire transfert d'argent vers l'Algérie؟ Vers l'Algérie بكل بساطة كاين زوج عفايس الناس يديروهم. كاين اللي يفتح compte دولار في الجزائر ويبعث دراهم، بصح هذيك تطول تريح 15 يوم حتى ل 20 يوم باش تخرج دراهم من البلاد وينحيو لك باقي 35 دولار هكا. انا سامع jamais ما درتها انا. وكاين l'option deuxième اللي بزاف يديروها، تمد لصاحبك هنا دراهم وفاميلتو في البلاد يمدوا لداركم دراهم ديما ويتبعوا بال cours. شغل هذاك le service le plus fiable الناس اللي يديروه. علاش ما يديروش تاع البنكه؟ يقول لك طول طول هكذا، والناس كرهوا البلاد ولا ما يديروش confiance. هذاك من الاخر كي تجي تعيش هنا وهذاك تولي البلاد ما ديرش فيها confiance في حتى حاجة، malgré يقولوا لك ابعث نعطيو لك دراهمك في الدولار في البلاد، كابا تروح في البلاد يقول لك البنكه ما عندهاش دولار، عاود ولي على سمانه، ولا يمدهم لك دينار ويقول لك حنا ديال ال politique تاعنا، واش تقول لك تضارب معاهم؟ شغل الناس يوليو ما يديروش confiance، والناس عياو من هاد المشاكل وما همش حاب كاع يطيح في هذاك المشكل، تما يولي يفيتي direct. تما خلاص القول كاع يمدو هنا دولار لصاحبو، وصاحبو في البلاد يمد فاميلتو، يمدو لفاميلتك دراهم ديما. رفعوا دعوى قضائية ضد ترامب على قرار تاع les étudiants ينحوهم الفيزات. ماشي غير كاليفورنيا، كاين بزاف les universités كبار بورتاو plainte حتى هما، oui c'est politique على بالك باش يفوطيو عليه الناس. يفوتيو عليه الناس اللي كانوا déjà يساندوه من قبل، parce que من بعد كي عرضوه في interview في chaîne تاع اسبانيا اسمها Telemundo معروفه، ولا يهضر لهم على الهجرة ويقول لهم ندير لكم وندير لكم الورق. شغل تحسوا باللي شغل يرضي الناس بالهضره منه من باش كاع تعرفوا شنو صار. يهضر في التلفزيون يقول لهم نحاوزكم مع Fox News، من بعد يروح يهضر معكم يقول لهم كاع نريكلكم. منين يبدا salaire تاع الكماين عندكم؟ Ça dépend شركة، صح ديرها يبدا من 1400 للسمانة، 1400 وطلع. كاين الناس يديروا 2500 للسمانة كيما نقولوا easy. كي نقول easy شغل يلحقها لهذيك السومه سهله، بيمشي معناتها باللي الخدمة هذيك سهله، الخدمة هذيك متعبة. Surtout كاين بزاف انواع تاع كوامن هنا، ماشي كاين واحد. كاين DeKalb اللي هو يليفري في la ville، تلقى semi-remorque بصح ما فيهش la couchette من l'arrière وين يرقد الشوفور، يعيطوا له DeKalb. D la lettre D تحب تقول day تاع نهار، شغل كابين تاع نهار برك، تاع تروح تليفري السلعة وتعاود تولي لل dépôt. والاخرين الكبار كاع هذوك اللي تشوفهم في les films يجي كبير بال couchette يعيطوا لهم OTR. OTR شغل تقول on the road، شغل راهو في ال trajet، راهو في ال train. هذاك تفواياجي ب4 ايام بالخمسة غير باش تدي livraison واحده، هذوك اللي توشيو دراهم. ديبلوم جزائري معترف به ولا لا؟ لا، معترف به، مش معترف بها 100%، mais دير évaluation، تقدر دير évaluation ويقول لك شنو هما les modules و les matières اللي تزيد تقراهم. هاوليك فيك Macy's. بجزيك يفتح عليك، الله يسترك حبيبي، الله يسترك دادي اكاسي، والله ربي يحفظك حبيبي، ça fait plaisir والله، شكرا شكرا. لا ساهلين يردوهم لك بال euro في البنكة حبيبي. انا ما نكذبش عليك رشيد، انا الاول ما نديرش confiance في البلاد، ما نديرش confiance كاع في البلاد، حتى يكون نمد هنا دراهم يقول لي في البلاد ترفدهم دولار، ما نبعتش مع البنكة. I don't trust them، ما نديرش كاع فيهم confiance والو. شغل البلاد اللي تكثر فيها corruption تنقص المصداقية تاعهم، تولي ما ديرش كاع فيهم confiance. Quels sont les diplômes؟ حبيبي ما كانش diplôme spécifique، parce que لهنا ماشي كيما الجزائر يقول لك bac scientifique، bac littéraire. لهنا عندهم باك يبقى bac، diplôme universitaire يبقى diplôme universitaire. شغل ما يشوفوش est-ce que scientifique ولا littéraire، راك شايف؟ تسمى le fait اللي تكون عندك licence ولا ماستر تقدر تمد لهم هذاك وحده ديرو، ما تسحقش ثاني relevé de compte bancaire. انا اللي شفتهم الناس سجلوا لهنا ما يسحقش relevé de compte bancaire. كير بلون déjà كي دير l'échange من l'euro للدولار راك تخسر، كي دير l'échange من الدولار l'euro تخسر. ومليح كي تكون تجي لهنا الامريكان تشري الدولار direct. ثانيا سمينا الشوارع راهم يبانوا لي كامل كيف كيف، confiance de Dieu. لهنا رانا في 35 مع برودواي، هذه برودواي شغل منا برودواي و à gauche 35. حنا جينا هنا عند حبيبي مصري يبيع les sandwichs، ما عليش est-ce que راه الحال ولا لا، على حسب شوفو ماهوش. Yes ماهوش. نهربوا من الشمس منا كيما دوكا رانا درنا، رانا نمشيو مع 35، رانا هابطين 35 ورانا نمشيو من l'est ل l'ouest، بمعنى لهنا برودواي، دوك من بعد نخرجوا على septième avenue، من بعد من septième avenue كون نزيد نكمل huitième، neuvième، dixième، راك شايف شغل راني رايح l'ouest. لا لا دوك نقول لك كيفاش تولي تعرف. هذه هي البلاكه اللي تسلكك كيما هذا مكتوب برودواي، تسمى تعرف بلي هذه الزنقة اسمها برودواي. اللي من هيك 6 avenue، هاي مكتوبة 6 avenue. شغل تولي توالف، تولي تعرف وين راك ولا ما راكش على حساب les plaques هادو. كل intersection راه كاين بلاكه. Ça va سليم مصطفى، اش بيك تقيا؟ راك مريض؟ Ça fait longtemps مونيلو، مرحبا بك، واش راك حبيبي؟ عندي ديبلوم. Deuxième étape كاين Western Union. Western Union يديو معاك، Western Union mauvaise affaire لهنا. Western Union شغل يديو بزاف معاك، ولا كان بعث من exemple 100 دولار، بالك اللي في البلاد يخرجوا 600 دولار على الاقل. قلت لك 600 الف، شغل راح تخسر بزاف. الاخر واسمو ال rate، le taux باش تبعث منا من Western Union راح تخسر بزاف. Conducteur d'engin، conducteur d'engin كي تكون تخدم union اللي تخلص مليح، union يخلصوا مليح. انا خطره كنت نعرف واحد rétrochargeur قال لي يخلص 67 الساعة ولا 71 الساعة، 71 دولار الساعة في هاد les environs. يا سيدي ديرها 50 دولار الساعة. Hot dog حلال، c'est bon. عبد الرحمن انا نقول لك حلال، كاين على كل حال ماركة تاع اليهود اسمها National Hebrew، هذاك حلال كاشر. محمد والله غير ان شاء الله اكتب لي برك فكرني، هذا كله شوية من ذاك نعيا نتعب ندخل الدار نرقد direct. NYPD يا هذوك تاع البروسيات بصح، هذوك ما يجريوش ورا الناس، هذا غير البروسيات كي تقعد في بلاصة ما لازمش تاع ال traffic. How's the weather, mate? Is it hot? Yeah, it is. Yes, it is, عادل. But it's not too bad. I mean, yesterday was terrible. But today it's pretty nice. Petite voiture تاع هادو على جال، هذا يدور على جال les procès برك. Déjà مكتوب في الباب تاعو traffic. هذا تاع بروسيات برك. هذا يتبعك وين راك تقاري، قاري هنا ما عندكش droit تقاري يدير لك procès، هذا ما كان. من بعد عندهم Fusion وعندهم Explorer 4x4، هذوك V6، هذوك تاع يعسوا sécurité. بعد كي تخرج l'autoroute تما تلقى ال Dodge V8، تما تلقى State Trooper، هذوك شغل على حساب le service. راك شايف واحد يدور على جال بروسيت ماشي يمدوا l'automobile V8. شنو نشوفو واش عنده سوبر، ما كاش. Conducteur d'engin هنايا ما شكيتش معترف به. بالك طيح مع شركة يديروا لك الوجه على باب l'expérience يخليك تخدم، بصح باش تروح زعما union لا لا لازم تعاود تقرا. Union يعاودوا يقريو في كلش، وفاش مليحة union كي تدخل معاهم هما يفورميوك وهما يدخلوك تخدم. ماريسا مرحبا بك، répondez لي privé الله يهنيك. صهيب كي نكمل نريبونديك ماشي مشكل حبيبي. محمد قال لي كنت حاب ناكل عندنا ما بشحال، مازال حامد واحد منا نسيتو. نعم تقول لي منين جيت؟ من هنا ال salaire شغل ماشي غير صحاب les engins اللي يخلصوا مليح. قلت لك لا هنا طاكسي، هذه yellow cab طاكسي صفراء، الناس يخدموا 10 سوايع 12 ساعة في النهار شغل بزاف، بصح يطيح 10,000 للشهر. و yellow cab خير من Uber. علاش خير؟ Parce que yellow cab يخلصوك كاش، ماشي كاع الناس يخلصوك بالكارطه، كاين اللي يخلصك كاش. ولا هنا في نيويورك اللي يقول كاش معناتها بلي jamais ما دخلوك هذيك الهضرة، بمعنى اخر ما يديكلاريش واش دخلك تليزون. Donc هذاك الكاش ليك. هذا باين. Hi, how are you? Lamb casserole and pork casserole. You could add, you could do like a bowl, a salad, or you could have it in a sandwich. You know what? I'm gonna do a chicken gyro. Chicken gyro sandwich? Yes. No, that'll be it. Cream cheese. Yeah, خيرة. هذا خليتي. Mushroom pie. Good pie. Yeah, everything on it. Everything on it. Sort of. تحسب راني في GTA، جاي هكذاك لهنا لاقي. Thank you. ايه بياسة تاع عندي ما عندي شحال ما شفتها. Yeah, it's been a while I didn't see one. I have like 4 seconds more. Yeah. Est-ce qu'il faut la langue؟ موليدو لازم لك la langue. إذا عندك la langue تشبع هندير. كيما exemple نسيي نلخصها لك في هاد الحانوت. اللي راهو في واقف في la caisse احتمال كبير ما يعرفش كاع واش الاخر راه يطيب. بمعنى اخر ال business راهو يرافدو الطباخ هذا، بصح الطباخ ما عندوش المؤهلات باش يهضر مع الناس، ما يعرفش يهضر، تسمى واش يدير؟ يبقى يخدم من الداخل، والاخر عنده des chances باش ينجح في حياته على ظهر هذا، وهكذا تمشي. كاين بزاف ناس هنا عندهم مؤهلات، عندهم skills، عندهم مهارات، بصح ما يطلعش في حياته parce que ما يعرفش la langue. ويجي واحد يخدم نفس هذه الخدمة وعنده la langue، بصح من بعد كي يشوف روحو عنده la langue يولي ينفستي وحده، يولي يخدم وحده، ويولي ما عندوش واحد يتمعلم عليه، يولي هو المعلم تاع روحو. هذه هي la différence تاع تكون عندكم. تحت خير، الله يسلمك حبيبي. خلصنا حاجة، مرحبا مرحبا، واش حبيتي؟ راني يبيعوا لهنا بزاف رخيص تاع la pâte feuilletée. مع العلم انا هنا restaurant اسمه كريكي، اسمه فورنو الحاجة. كاين في البلاد بلايص فورنو، تحب تقول four فورنو. خلص لي ساندويتش، خلص لك حبيبي، ماشي خسارة. صح دربتنا اللغة. مينا لازم اللغة، لازم. Give me some chicken, bro. Oh yeah, he said chicken. This white sauce and hot sauce. Oh. وليت تلقى la plaque chauffante تاعو تمشي بال électricité كيما هادي، معناتها بلي ما راهوش basé على les plats اللي يطيبو في la plaque chauffante، parce que les plaques chauffantes هادو تاع électricité premièrement ياكلو électricité اكثر من الغاز، deuxièmement كاين اللي كي ترمي بزاف عليها حوايج باردين، genre تجيب الدجاج من ال frigidaire tellement بارد تعمرها تبرد، هي تولي تبرد، لازم تسناها تعاود تسخن. Surtout يصرا problème في les friteuses، malgré que professionnel، بصح تبقى هذا هو المشكل، ماشي كيما الغاز. تما كي تلقاه مداير تاع électricité تسمى ما راهوش basé بزاف على هذا. صحتك الله يسلمك. مثلا يكون مالك الا غير بلا مزية واحد يهضر على l'expérience تاعو. وكاينه différence، كاين انسان اللي كيخدم كيما هذا يبقى في la plaque chauffante، يخاف يديبلاسي la caisse، اللي تلقاه يديبلاسي تلقاه داك هو اللي ينجح، parce que اللي يتعلم الحانوت كيفاش يمشي، يعرف كيفاش يمشي، يتعلم معاه. كيما دوكا يجي capable يسقسيني يقول لي شنو تحب صوص، شنو حاجة عندك، ما كي ما يعرفش شغل يتعلم، تولي حتى تهضر معاه ويهضر معاه، يجي واحد اخر يقصر معاه ويخدم معاه. Thank you very much. Have a good one. Okay، شغل تولي ترفد يرفد la langue. انا نعرف انسان هكذا بدا جا ما يعرف ويت ويت ويت، بصح chaque fois كل ما يكون واحد في la caisse يهضر معاه، يخلط برك في الهضرة، ما يهموش، المهم يكومونيكي معاه، يساعفوك كي يشوفوك هاك تهضر، تسمى يولي يخطف la langue مع الوقت. رياض، رياض هذا السؤال هذا نريبونديك بطريقة واحدة. Les Américains، les Américains ماشي نيه. Toujours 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 نهضر هذه ونعاودها. بزاف ناس يتبعوا live تاعي، toujours نعاودها. بمعنى اخر، غير خطيك من هذاك الشيء، نحيه كاع من راسك، نحيه نحيه نحيه، parce que ما كانش النية ومرحيين ومحلبين وعلى بالهم واش راك تحوس وعلى بالهم واش يلزم لك وعلى بالهم واش تحتاج. كما يقولوا les Américains، they gonna get you from the balls. بالدارجة تاعنا يحكمك من يدك اللي توجعك. كي يحكمك من يدك اللي توجعك يمرمدوك، يديروا فيك واش هما يحبوا. هما هذاك حابين دراهم، انت اللي تخدم عليهم. يوليو يديروا لك stress، يديروا لك la pression، يدخلوك في واحد le monde ما كنتش كاع t'imaginer هكذا. وكلمتهم ما تسوى والو، parce que يحوس على الدراهم. شغل يقول لك راني جاي، يقول لك راني منا مع ال virage، تجي ما تلقاش. راك شايف شغل ما كانش كاع النية في هذاك الشيء. تسمى خلاص قال هذاك الشيء غير نحيه. هذا بلا ما نحكيو على الشيء باللي انه هنايا القانون شغل يعاقب عليهم بطريقة شغل sévère بزاف. تسمى non seulement حاجة غير قانونيه، mais en plus حتى حنا عباد خرجت من عقلي. Wanna meet later? Yeah, sure. Yeah. وش من جهة برك؟ لازم ما تهدر في la langue تتعلم. يزيد هو المهم انه يعود عندك vocabulaire، يعود عندك بزاف الكلمات. كي يعود عندك vocabulaire، malgré ما كانش conjugaison، هضر كيما طارزان، moi manger، moi faim، moi dormir، ما كانش conjugaison. هذيك كي تبدا بها déjà حاجة كبيرة. ساير واش من جهة؟ ويليامسبرغ شي خلعتني جبدة. ماكش تجي لهنا؟ يا ماشي مشكل، ماشي مشكل. سلام سلام، مرحبا بكم. كيف مختار؟ لا ça va ça va، لاباس. L'équipe، هذه الجولة تاع اليوم ماشي طويلة بزاف، j'espère que عجبتكم. Jamaica is in the house. Guardian Gates. Jamaica. Oh yeah. Take care سليم، الله يسلمك حبيبي. J'espère que عجبتكم التحويصة. I liked it. It was nice as usual. وين راك سليمان؟ رانا هنا في شوارع نيويورك، وللاسف ما بقالوش ال live، واحد دقيقة ولا زوج. يزيد هذيك question ولف برك، من داك تكون تعرف الكلمات بصح لسانك موش موالف، كي توالفهم تولي normal. هذيك في la pratique. هذيك تدخل في la pratique. Thanks bro for the visit. Take care. You're welcome bro. Thank you so much for sticking around, liking the live, commenting, talking, all that shit. Thank you so much guys. كتنا من les lives ان شاء الله، ان شاء الله العشية بالك نزيد لكم واحدة مع ضيف جديد، ضيف الحصة، the best guy. Essentiel l'équipe، دمتم. نعم. رشيد yeah sure، نكمل انا على 4 سوايع نكمل. اتهلا كيف. See ya.